Fromage, ma sauce piment, mon pain. أن يتناسى المجد، لكن لا يمكن أن ينساه. وراك رايح؟ لا نتوضا. انت بالصباح رايح تتوضا، جاي تتوضا. ريقي نشوف فما. هسنا سنة نوجد لك دواء قديها المحسن ومرته. وسن اقعد. ماما حسن راه بدارو ومرتو، انا لاني عيان. ايه صح عندك الحق، محسن بكري كان ما يعقبش رمضان بلا الشربه نتاعي، درك راهو بدارو. اليامات يا حسراه، وقيل دوا رمضان الاخر تاعي هنا معاك في هذا الدار. دوك انت تاني تجي مرتك هذيك المسمامه وتدير الدراري وتولي هي تطيب لك وتحرم عليا الدخلة للدار هذه. ما علاش هاد الهضرة؟ كي تجي هاد المسمومه تاعي نخدمو كل ونهار، رضاي علينا برك. تحبني صح نرضى عليك؟ Bien sûr واش. اما لا مرتك انا اللي نخيرها لك، ها على خاطر انت نيه وكلحوك ومن الاخر يا انا يا هي في الدار. عيب عليك ما هاد الهضرة، باينة هادي بلي هي. صار نضحك معاك هضاك برك. خلاص ملا بعد العيد ان شاء الله نروحوا نخطبوها. شكون هادي؟ ها مرتك شكون؟ اه c'est bon، قريتي الفاتحة زوجتيني cortège نهار c'est bon. واش نقول لك يا خليل وليدي، كنت تشوفها دو زنقه زنقه دزاير كامل ما تلقاش كيما هاد المراة اللي خيرتها لك. الزين والظرافه الله يبارك، وخاريه خارجه من الجامعة كي غير صغيرة في العمر. ها ايه شوف، ما هي طويلة ما هي قصيرة، شعرها طويل، شوف ما هو كحل. هذه اللي قال قلنا كليمة بدنا في الليل، هدرت على الزواج ونضت. ما وين تلقاني تجبد لي على العروسة اللي راهي حبتها هي، ما راهي حابة تزوجني على قسطوها، سبحان الله. تقول هي اللي راح تعيش معاها مشي انا. كاينه لهم غدوه طيح بيك هاك ولا هاك ما يوقف معاها. Chargez وتيري، chargez وتيري. اصبر دوك نماركي. ما كانت ماركي الاولى عطيت لك. انا لا ايه في داري. محسن شوف chargé oui. راني حاب نحكي معاك في sujet. احكي خير. راني حاب نصوم رمضان عندك. مرحبا ماذا بيا. حبك ما هبلتني بال sujet تاع الزواج. شوف خلي امي يفوت شهر ولا شهرين، انا نعطيك ال compte rendu وانت شوف. ما نشوف ما والو، ال sujet تاع عياني. انا نوصيك على حاجة برك، عمرك ما تدي وحده قارية بزاف وتفهم في كلش، parce que تدخل معاها في الصغيرة وفي الكبيرة، فهمتي؟ دي وحده شوية على محو الامية، اباك راها تربح صحتك الدنيا والاخرة. بصح ما قلتليش على مريم، واش من défaut اللي فيها؟ تودي مريم انا الحق ولا ما عندها حتى défaut، bien بصح exigeante بزاف اصاحبي ولا غير بزاف. خاطر جيت خارج قالت لي ريح كيما راك، انا على بالكش ما كاين، ريح محسن تخرج هكا. قلت لها واش كاين؟ قالت لي كيفاه تخرج وسروالك ماشي محدد. هاك تشوف انا نحدد حوايجي، انا نحدد. نعم هي على حسب الحكاية، رمضان راه غالبك محسن. ماشي رمضان الله رمضان. محسن حنوني راني نطيب لك في الدولمه اللي تحبها. وشو اللي نديرها بالبصله؟ كيفاه؟ كيفاه غير بالبصل، فلفل، طوماطيش، بطاطا، دورها. كي تقضي لك رجال يكونوا عندك. انا نروح. ريح ريح، لا لا ولا غير تريح خليل، الحمد لله يا ربي راك شاهد باللي صاحبك premier jour تاع رمضان راح يفطر بالدولمه تاع البصل. ما قضيتليش، ما قضيتليش، واش ندير لك؟ بصح كيف ما قضيتلكش؟ انا ما قلتيليش، ها انا ما قلتليش البارح يا اخي، تفاهمنا البارح قلت لك ما تخصي la veille. اسمع ما تبداناش اليوم راني صايم ولا غير راني صايم، والله غير راني صايم. Oui c'est vrai انا ماني صايمه. ما قلتلكش ما كاينش صايمه. هادو الشيطان، هادو الشيطان، راكم تقولوا راكم صايمين. شوفوا عندي الحل، كيما رانا نهبطوا عند مالينا نفطروا. ها مليحة. En plus ما طيب مليح ولا غير bien. هيا خلي خلي وين نروح؟ على عمر الصباح راني نكسر في راسي pour te faire plaisir، ها باش تقول لي بلي انا ما نعرفش نطيب. والله ما قلتها مريم، ما قلتلكش ما تعرفيش طيبي، ما نعرفش شغل. شوف تبعد عليا كي انت كي صاحبك، روح كل عند يماه، ما تهضرش معايا، ما نزيدش نطيب، ما نزيدش نطيب، دبر راسك روح شوف وين تطيب. محسن صاحبي راه يسوفري كي تلاقاو زوج ريسان في دار وحده، حتى ولو كانوا متفاهمين راح يكونوا المشاكل. محسن حبني نجيب وحده ما تكسرليش راسي وما تكونش قارية وما تكونش خدامه، بصح من الاخر انا هو اللي نديسيدي. لومني يا من لا ذاق الهوى ولا تجراح، هوى ولا تجراح. صح فطورك بابا، صح فطورك ما. صح فطورك وليدي، اي صح فطورك. انت زادة عجبني fort، surtout منين هداك ربي وحبيت تتزوج. نتزوج بصح مازال ما كتبش المكتوب. كيفاش هذا مازال ما كتبش المكتوب واللي خيرت انا؟ ماشي كيف كيف اما، ماشي كيف كيف. كيفاش هذا ماشي كيف كيف؟ فهمتك، انت حاب تجيب وحده من هذوك اللي ساكو كتافها، الدخلات الخرجات الحطات والسهرات، فهمتك، مزوق من برا وش حوالك من داخل. اما والله راكي دايرة حساب فوق ما كان والو. سما انت حاب تصمت لي الفطور؟ ها وسليمه واش يخصها؟ واش يخصها سليمة؟ اهدر مع ولدك، اهدر. واش خاصها سليمة؟ حل عينك تجيب هذه سليمة، أنا ما نعرفهاش. بصح شوف واش يتخير لك أمك قيسو بجيه. أنا أم الله يرحمها هي اللي خيرت لي أمك، أم اللي زوجت بها ما شفتش الربح. احنا هبل، علاش ما تهدرش هكا قدامها؟ علاش ما تهدرش؟ كيف نهضر قدامها؟ واش بيك هبل؟ بركاني من الهضرة هذيك تاع الحب وتاع شوف الزين شوف la taille. ايه بصح الزين ماشي كلش. جيبها قاوري. هيا خلاص عندي مليحة. دخلها للاسلام على يدك هكا ربح دنيا ودين. وحتى المال من بعد كي تكبر وتجلد الله الله الزين يخلف العمارة blonde. هاني نقول لك ها واش قلت؟ هضروا على سليمة. لا قلت blonde. شكون blonde؟ يو سليمة بنت الزايدي. سليمة بنت الزايدي، انا نهضر على بنت الجموعي. ما راهي في واد وبابا راه في واد اخر. بابا راه يحس روحو شغل الصغر وراه خسارة مع ما اللي مدومينياتو aller-retour يتنفس بالشعر. راه حبني انا ندير révolution على كل العادات والتقاليد، واللي ما لحقش العنب يقول قارص. انت لازم تعاوني. ها تحب تطيح على راسو. طيح على راسو وخرج باباه. هذيك اللي راني خايفة منها. هذا خوتي ما تفهم بريفي واحد زوج ما كاش دوك يلعبوا les sentiments. هيا خوتي ريحوا واحد منا واحد منا. عليكم السلام. السلام عليكم. عليكم السلام. وكنت عمر من قبيلة وانا نستنى. واش تقولي جبت لي شم الحوت وناكل الحوت ونصيد الحوت؟ جبت لك les preuves معنوية وماديه تاع الزواج. vas-y فهم واش معناتها الزواج. انا كنت لاباس بيا 6 ملايين في الشهر، ناكل واش نحب، نلبس واش نحب، ونروح وين نحب. ايه la suite لا طلو الصح. نهار اللي تزوجت وانا في الميزيريا، دراهمي كامل داتهم المراة في الذهب، الروبات، السيكان، باش نشري قهوة ما لحقتش. ماشي ساهل. ماشي ساهل. زيد زيد احكي له شو نقول عمر؟ احكي له شو الزواج. شوف يا خويا العزيز، انا تزوجت وطلقت، ونص دراهمي راحوا في العرس، ونص الثاني راحوا في الطلاق. يا خويا العزيز ما تشوفنيش كي هكذا لبستي مبهدله، تقول بلي راني زوالي. انا كنت بداري وبكروستي وبرزقي. واش تحب دير؟ الدنيا هذه قال لك خذ ما عطاك الله. علاش؟ عندك الحق، بصح انتوما وانا ماشي كيف كيف. كيف كيف. كون مش صاحبك ما ننصحكش. هيا ما حبش يفهم. هيا روح. واش تفهم يا عمر؟ هيا تشوف نهضر معكم دقيقة. واش يا عمر؟ t'agresser. عمر حكيته حكاية. عمر ما حبنيش نتزوج من اصلا، حبني نبقى célibataire كيما هو، ندور معاه نسهر معاه. عمر راه حب يعمل المستحيل باش نبقى كيما هو. واش كاين؟ ماني بغي الخير. خويا عمر واش بيه؟ Disparaît ça fait 2 jours, c'est pas normal. وانا اللي عيطوا لي انا. كيفاش علاش نعيطوا لك؟ اسمع انت ماشي كان عندك في الدار؟ ما راش معايا. لا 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 ماشي صاحبك. صاحبي وين ولا صاحبي عمر؟ Bon انا عندي garde في السبيطار، تدبر راسك، جيب له خوها من السما ولا من الارض. محسن كش ما درت لعمر؟ واش راح ندير انا لعمر؟ واش راح ندير؟ خي تعرفوه السيد مريض مهبول على روحه. خلاص ما تزيدش في الهضرة، روح عندك garde يا اخي، روح روح. خليل خويا s'il te plaît، عمر مهبول راك تعرفه، حبكش ما يدير في روحه يلزم تلقاه. OK مريم دوك شوفوا لقى عمر انا هذا. ميرسي. السلام عليكم الحاج، قولي شتا عمر؟ من عمر؟ عمر نسيب محسن. هذا ما مازال لي يعني نتفرج ولا نصوم ولا نعس لك عمر. ما تهضرش مع هذاك وغلبوا رمضان. ارواح قول لي نقول لك ارواح. قولي لي شو عمر؟ لا ما شفتوش علاه وسره. ما ماركيتش باليومين ماشي فطر في الدار؟ ايه صح، وخدي واقيلك ما صرا طفل. يا ودي مريم راني مقلقة عليه. خلاص دوك نزيد شوية نطلع نشوفها. اسمعك ما سمعت عليه خبر قول لي، ما تخلينيش مقلقة. OK. وانت غير انت اللي صايم في الدار هادي، ها؟ يسقسيك طفل تاكلو. احمد جابك ربي على بالك. انا جابني ربي ولا انت اللي جيت؟ اسمع الش عمر. عمر تقتلوا القتيل وتمشوا في جنازته، عباك تحيروني. علاش عمر مات؟ عمر يموت، عمر يموت، عمر داير لجوء سياسي، يجي يسحر يفطر يكسر رجليه ويبات عندي. اش بيه هذا؟ انا على بالي. هاو جا. هذا وين جيت؟ اروح عمر اروح، يلا نهضر معاك. راك خويا هذا نحوسوا عليك قلبين عليك الدنيا، انا كاع مقلقين عليك. انت مقلق عليا انت؟ على انا واش نكون باش تقلق عليا؟ انت اخو مرت صاحبي، c'est-à-dire صاحبي. ما نرجعش للدار ça va. احمد اذن ولا مازال؟ ما في اذن دوك عمر. عشان يهضر على الزواج، تهضر على الزواج، مريم تهضر على الزواج، يماك تهضر على الزواج، ايا خلونا. وهذه سبه تخليك تخلي الدار وما تفطرش فيها. ما نفطرش معاكم، قلبي ضرني، كثرتوا على ما وصاكم. اسمع محسن خسر معاك. على بالك اختي مريم واش تقول راجلها قدامي؟ هكذا لا حشمه لازمه. واش قالت له؟ قلت له mon chéri طاح القدر يا خليل. اسمع المهبول، ارفد حوايجك خلينا نروح، عباك مريم راهي غير تبكي عليك. على بالك محسن واش قال اختي قدامي؟ واش يقول؟ واش دخلك؟ يا سيدي يهضر واش يقول. قالها مرتي العزيزة قدامي انا هكا واقف، قالها مرتي العزيزة لا حشمه طاح القدر. يا سيدي عيب عليه وماشي هضره تنقال. شوف واش تقول، تروحوا للدار ضرب فيها شرب الله الله وبوراك بالكروفات. ها باش درتو؟ بالكروفات. قول له والله يا ودي بالكروفات. هيا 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 قبل ما يبرد. هيا هيا. فطر معاه. شنو تراجل في الناس في رمضان هكا تدي في دعاوي الشر؟ ها شوربة مسوسه مالحة كون هاك كيفاش ديرها معمره ما واش شوربة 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 واش بيك؟ هبلت هاك تدي في دعاوي الشر. احمد انت اوات كملوا هكا محسن يهرب لكم من الدار. يهرب على روحه، ما درنا له والو. احنا واش درنا له؟ قادروه شوية شوية قدر. شنو قادروه؟ jamais ما ضربنا قدامه حنا وشنو؟ justement ضربوا قدامه قادروه. انت تقولي له chérie هو عزيزتي، تسمى غدو normal تقول عمري. يا خويا مرتي هادي تسالي انا في داري. سبحان الله. انا عنده الحق ولدي، هو صح. انا هو انا الحاج مثلا عمره لا قال لي كلمة حلوة، ورانا عايشين متفاهمين والحمد لله. يعطيك الصحة تسمع محسن شوية قدر. انت تهضر هكا منك سالك تمسخر. عمر خويا ça va؟ طاح القدر خليل طاح. شكون هذا؟ شكون؟ الحاج. مرتي العزيزة درتينا فطور مليح. bonjour سامحني على بالك تلهيت مع مريم نسيت نطيب الفطور، الله غالب. شي jamais قالها عفسه حلوة، هاو قالها هاو طاح القدر. شوف خلاص مادام راكم المؤمنين عندي فطوركم عندي اليوم. ها دوك شوية كي ادنى. تفضل حاج، فوت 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 فوت، مرحبا بك فوت. مريوم تبهدلينا شا الحاج يحب شربه حره. اي صح. واش؟ ما طيبتش الفطور. لا لا شوفي قولوا لبعضكم واش حبيتوا بصح الفطور لا لا. ساعدكم ساعدكم اللي حب يزيد وكاين الخير. شوف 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 هذه شربه صح. ها مش كيما الماء وزغاريد. واش راك حاب تقول؟ شربه تاعي ما وزغاريد. انت زغاريد وما كاش. عمر شربه بنينه. ها بنينه ما درناكش ما قلت لك، ما قلنا والو احنا. كون نحشمها منهم دوك تجيبها معاك كروبات. شفت اخويا احمد. سكتوا ماناش وحدنا قدام الناس. علاش هادو يحشموا هادو؟ ما يحشمش ما يحشمش. خلي ولدي شوف انا خممت مليح مع روحي. سليمة هذيك ما كان لها نخطبوها. نقول لك صح. منا وروح دبر راسك، ما نخير لك ما نحصل فيك. والله كنت راح نقولها، بردتي لي قلبي يا مو عينيه. طاح القدر يا خالد، طاح القدر. واش ما قدرتها، كل كل قبل ما تبرد. أول مرة في حياتي نفطر في رمضان كيما اليوم. رمضان شهر الرحمة والغفران والخير ثاني اللي تحقرو يعميك. عمري ولا ظنيت بلي أحمد القهواجي إنسان طيب ومولا خير. ساعات واعر بصح والله لا قلبه بيض، أنك تقسم لقمتك مع الناس المحتاجين والفرحة تدخل قلبك من غير ما تدري. راني فرحان تاني، أول مرة نفطرو ما نهضروش على الزواج.